السلام عليكم زبائننا الكرام. وصلنا فستان مناسبات، فستان سهرة، قطعة ماركة من شركة كوجي. رحم الله والديكم، اللي ما يعرف بال brand وما يعرف بالماركات وشنو ال quality مالته لا حد يكسر بالسعر. السعر مالته 95 دولار، قطعة كلش حلوة وفريدة لأزياء المصطفى. يا أهل الأنيقة راح تطلبها 95 دولار، توصيل مجاني. هذا بعد خالك هي هاي طاقينها كاتيوشة هني هي زين، كان مثلث مال بليارد، تضحك على الوادي، دور ب90,000. هاي الفتحة شو يحطوا منها؟ لا، هي صايرة فتحة مثلثة بالشسم بزرورة طرقاعة، ولابد هاي المسودنات هسه يشترونها يا اللي يلبسها. صدق تحكي انت؟ هذي تضحك علينا، دور تخفيض، التخفيص مو تخفيض، وعل بلا كسوتها.